السلام عليكم. قبل لا ابدي المقطع، ترحون اسفل الفيديو، اكو قناة جوا الفيديو. هاي القناة كانت قبل تحشيش، لكن اغلب الشباب ما عجبهم هالشي، فانا فكرت فكرة مجنونة وطلعت فكرة جدا خرافية. هاي القناة راح تكون اختصاص بس تصاميم، اي شيء، اي تصميم يعجبك راح تلقاه بالقناة، وكل تصميم راح اكتب لكم شنو ميزاته، شنو فوائده، شنو مضاره، شنو الجيوش اللي تمسحه، شنو الجيوش اللي ما تمسحه، وشنو يعني انت تكتب لي اسفل الفيديو اريد تصميم مال ضد الجو هوك لل town 9، نزلته، روح شوفوه الان. فيعني واليوم راح انزل ان شاء الله تصميمين لل town 7، ما ادري، اشوف الفكرة مالته. طبعا ان شاء الله يعجبكم. اتمنى منكم مثل ما تحطون like هنا تروحون تحطون like، لان ديك هم قناتي ثانية، يعني فحاليا دعم بيها بسيط، فاريد دعم مثل هالقناه. هسه نتكلم عن التحشيش مال هذا الفيديو. طبعا صاحبنا علي عصام قال لي ممكن تحشيش عن سلاح الجن، قلت له تدلل، وسويت هذا الفيديو لعيونه ولعيونكم كلكم. فاذا انت عندك اي فكرة عن تحشيش قل لي. طبعا اذا وصلت هذا المقطع بيوم واحد، اذا وصلتوا 300 like راح اسوي فيديو تحشيش ثاني. انتم بهذا الفيديو الاخير وصلتوا اكثر من 200 like باقل من نص يوم، فاذا وصلت المقطع 300 like باقل من يوم راح اسوي فيديو ثالث او فيديو جاي يعني. وطبعا الفكرة اخذها من عندكم، فكتبوا لي الفكرة من الان. يلا السلام عليكم، متابعة ممتعة. عندي مفاجأة لكم كلش حلوة قبل التحديث. نزلت ويا ال town hall 11 دفاع جديد كلش قوي، شوفوا. يقدر يقتل الحجري بثلاث طقات فقط. الله يسكر ابواب الرزق بوجهك، الله يجعلك تنسى السعادة، الله يجعلك نحس على كل من تعرفه وكل من تقرب عليه، الله يسلط عليك، الله يسلط عليك، الله يسلط عليك مثل ما سلطت علي، الله يسلط عليك مثل ما سلطت علي، الله يسلط عليك مثل ما سلطت علي. تدرون كم المدى مال الدفاع الجديد؟ المدى قرية كاملة. الله يخرب بيوتكم. الدفاع الجديد أقوى دفاع باللعبة وأسرع دفاع بالضرب.